السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم اخوكم محمد عبده، والنهاردة عندنا شرح البرنامج فري فيديو كومبريسور. البرنامج ده برنامج من افضل البرامج لضغط الفيديو من غير ما يسيب لك اي اثر مثل علامة مائية او اي حاجة. انت بس هتخش هنا تم الرن، يس، نيكست، اكسبت، نيكست انستول. ابدأ التنزيل معاك بطريقة ولا اسهل. فينش. هيجي ننزله طبعا يا جماعة قبل ما اصور الفيديو. هيفتح لي البرنامج، دي واجهة البرنامج وواجهة سهلة جدا. هتروح انت على كلمة اوبن، نخش مثلا على الفيديو اسمه بانديكام ده. دلوقتي حجمه الفيديو الاصلي 64 ميجا، هنخليه مثلا 19 ميجا، ونعمل كومبريس، ونعمل هنا، ونعمل سيف ويس. وهيبتدي معانا دلوقتي الكمبريسور. ارجع لكم لما يقرب يخلص، ورجعنا لكم. ودلوقتي الفيديو بقى حجمه 19 ميجا فاصلة 39 من 100. تك هنا اوكي. هروح على المجلد اللي فيه الفيديو، هروح على المجلد وارجع لكم. وهو ده المجلد اللي فيه الفيديو، نتك عليه، هنضغط على ضغطة. اول لقطة بس يا جماعة اللي بيبقى جودتها وحشة، نخش هنا كده الجودة حلوة جدا. بدل ما تبقى 1080 هتبقى 720. فرق لا يلاحظ. وكده دي كده فرق لا يلاحظ. وكده وده كان شرحنا للبرنامج، افضل برنامج لحجم الفيديو مع الحفاظ على جودة الصورة عالية. متنساش اللايك والسبسكرايب وتفعيل زر الجرس. انا بتعب على المحتوى يا جماعة، ويا ريت الناس تقدر اللي انا بتعب على المحتوى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معكم اخوكم محمد عبده، اشوفكم في فيديو جديد.